ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غنوريكم واحد الوصفة خاصة بضيق التنفس وحساسية الصدر والأنف والسعال. يعني هي إن شاء الله مجربة 100%. كل ما نحتاجه هو البابونج والزنجبيل وربعة الحبات ديال القرنفل والنعناع وقشور الليمون. ناخذ كأس فارغ وكنوضعوا فيه بابونج، ثم نضيف إليه بعض قشور الليمون، ثم نضيف إليه كذلك النعناع، ثم نضيف هاد 4 حبات ديال القرنفل، وبعدها نضيف كذلك الزنجبيل، ثم نصب عليه ماء مغلي، نملأ الكأس، وبعدها نقوم إن شاء الله بوضع شيء فوق هذا الكأس، يعني نقوم بتغطيته ونتركه لمدة 10 دقائق. كنقوم بتصفية الخليط وكنحصلوا على كوب بهذه الطريقة. نتمنى من الله سبحانه وتعالى يجيب الشفاء العاجل لكل مريض. السلام عليكم.